ومرحبا فيكم في المهمة العاشرة. الحين شكلها دانتي طبعا. يا سلام، شكل الوضع بسمباتيكا. Okay، من اول وجديد نبدا نتعلم. Q or E ما نبغى. That guy really do this? No, there's no accounting for taste. لحظة، هذا غيرنا demon. شكله ما راح يكون سهل هذا ابدا. اللعب فيه شكله بيكون صعب شوي. Okay، change style with هايل، فوق تحت يمين يسار. بعد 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 بعد. ربيته. كم فصل بضرب عشان بضرب فيهم؟ Okay، ما راح يكون سهل اتعود عليه، راح تكون ضربه فيه صعبة شوي، لكن عنده وايد حركات يخرب بيته. كم سلاح عنده؟ اثنين. وايد اسلحة، وايد حركات عنده، وايد combos. شوفوا. شوف هذا style. هذا slide، هذا مسدس، هاي ما اعرف شو تسوي. Okay، ممكن اتعود عليه لكن ما راح يكون سهل ابدا. Okay، LB gauge level 3 نقدر نتحول شيطان، هذا جربناه الحين. بعدها يتأثر بال style. ايوه، Okay، خليني شفتك. تعال. Okay، Okay, nice. Nice. Okay، صعب وايد ال combo فيه، بس راح يكون ممتع اظن. Come on, Dante, you're gonna miss the خلينا نروح يلا. He mean business. Okay تحول ماريا لو. Okay خلينا نتعود بس على هاي. الحين نبغى هذا. Okay خلينا نسوي له customize، عندنا فلوس. كان لازم نجمع ال game الماضي فلوس، ف حسب جاي اعطينا فلوس وايد. Speed، air strike، هذا بعد A to jump. Okay خلينا نفتحه. كل سكلاته غالية. Finger هذا نفس شو اسمه نيرو حاليا. Million stars. اوه هاي حلوة شكلها. Updraft هاي Y in kick mode. يا اخي وايد سكلات عنده. Charge shot وال shotgun غير والايد غير. واي بعد هذا level 2 غير. راسي بيعورني انا على فكرة من كثر. بس اللي عيبتني بينهم هاي هذا in kick mode. يلا خلينا نسير. هذا اللي نقدر نسويه الحين. ترى الشخصيات في اللعبة كل شخصية غير. استهبل. انا شفت من الضرب. طبعا سلاحي المفضل. بس تعال. تعال لازم نضرب شوي. نوعا ما تحويل مش بالسهولة اللي انا تخيلتها، لان تعود كل واحد شو يسوي. لحظة هذا الصوت كان رن. حولته بالغلط. That thing's gonna close if I don't hurry. تعال Stylish finish حبيبي، ما امزح. اوه ال combo فيه جميل جدا جميل، شكله حلو الصراحة. خلينا نجمع فلوس. شوف هذا. المكان في دربين، خلنا نصير سيدة. دائما طريقين فيه، هلا اكرهها. فلوس عجيب ال combo يا جماعة. في واحد وراي نعطيه ال combo صعب. Okay nice. قوي دانتي ها. شو اللي يعني؟ Okay. تعال. تعال. Okay ما كان ال combo اللي نسميه combo يعني. يلا يحتاج له شوية يتعود على ال controls ماله والمليون skill. لحظة ما بغيت اشيله. الابيض الحين ما اعرف انا شو استفدت منه، هو صدق يعني. والي الممر اكبره. Oh man, they're already here. These ladies work fast. انت الوحيد البطيء يا دانتي. دائما الابطال ياخذون درب الصعب يعني، ما يعرفون ياخذون درب هين ابدا. Oops هذا شكل الوضع هني جامد. تعال انت box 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 box. Finish it with your gun. تعال هذا طفر بي وهو حاجة وسخة أوي. لحظة فيه الورا، خلنا نسير شله. راجع لكم شوي بس. Okay hello. Okay احسن من ال fight اللي قبله. احسن ادخل cheat مال Grand Theft Auto، يمين يسار فوق تحت يمين يسار فوق تحت. ما ينقص هذا؟ لا ليش بقصه ما اعرف. Okay، الابيض يعبي ال double power مالي. والله اني مسطل. Here comes the money. كلهم يصيرون مرتاحين الا انا لازم 7000 واحد اضارب قبل اصير. هاي امهم اظني مولعه. Oops. خلني اعق عيالك. Oops. والله نزلتني ذي. تعال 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 تعال. انت نزلت ال rate مالي، تبا لك. والله كان المفروض بس ضربت سوي. مشكلتي احب الصيد. زين غير الفلوس 14,000 ما يسوي شيء. ب 50,000 50,000 يا جماعة. وين المكان؟ ايه هني. ها ما يضيع في بيته السؤال بالله عليكم. اكيد يضيع في بيته يعني، حيل ما يضيع. في درب يسار، في درب ما في درب زين، في درب يسار. سكر ال lift. افتح. Thank you. لازم نقرب شوي من البيت. Yep. انا حسيت فيه قبله. ما يحسنهم اصلا. I know. Okay جبت العيد. صديقي ايش حالك؟ شوت غير. تعال. ضرب وايد بعد ضرب. كله من هذا ابو شيد، لو كنت مكسرنا قبل. ما كان استوى الحال هذا. ايه، خرب علي بعد. انتم ما يخربون علي. Yes، الضرب اللي تنزلني من بيد. Yes، بس السؤال، كم مرة بصير عند ال boss وبيضربني قبل لا يقيم اللعبة؟ هذا هو السؤال. 18. Active DT gauge will deplete at reduced rate. والله اباه، هذا بيبطئ devil mode هذا انه يختفي. في شيء ثاني نقدر ناخذه؟ نقدر ناخذ charge shot، بس ما ابى. 3500 ما عندي. book الفقر، خلاص بناخذ مال ال Chosen لاني استعمل ال Chosen اكثر. بس خلينا نتذكر اني استعمل ال Chosen. انا متعلم كل شيء من دانتي. ايه، وصلنا عنده مرة ثانية. I'm feeling it. It's him. Well. O king of stench and filth. I'm impressed. Those are two of the most badass women in the world. And I only know one other guy who can defeat them. Jackpot. Dante. يلا خلينا نجرب، يمكن ادق هالمرة. You shall regret your existence. موضوعك عندي. مسرع عندك جيت. يعني دقيت في كل حد على ال boss هذا. تبا له من boss لعين. يلا على صعوبة ال combo راضي به. يعني ما عليه، برجع له بدقة معي. Our last hope, Nero, was completely useless. Hey, get Nero out of here! This is a bad move! Nero, go! You're just dead weight! That bastard called me dead weight! I didn't come all this way for nothing! This is power. Devil's Sword Sparta no longer serves a purpose. I have plans for the both of you. You will exist to give me strength. How fortunate to serve such divine purpose. All right. Enough's enough. Can't let a boy do a man's job. Hey, wait. I'm not done talking yet. Okay, you get some rest. By the way, I guess I owe you one. عجيب. بيتغير سيفنا خلاص. خير. المهمة نهاية الفيديو طبعا، بس صراحة المهمة كانت أكثر مهمة فن للحين لعبتها. نشوفكم إن شاء الله في الفيديو القادم.